اسمع خو، خبي هذاك الزيت. كاميرا واو واو. شوف تزيد تقول كلمة نرميك في الماشينه تاع كفته. بونيشاح صاحبي توسوس لك على بالك. زعما مشي جبتني هنا باش تباصيني؟ لا ما تخافش والله، انا عزمك على الفطور وراح اخلص عليك. عاود عمي انت كاس قهوة ما تخلصش، كيف عرضتني على الفطور وزيد عند هشام كوك؟ والله مو خسارة فيك، تا خويا ماشي صاحبي تستاهل اكثر. اهلا اهلا ب les joueurs ديالنا، السلام عليكم. يا هشام انا حابك تقلش لي بلايلي. هذه هضره يا خو، ما كاش مشكل، مرحبا به، ربي يحفظك. واش نجيب لكم تاكلوا؟ كاين طعام؟ راك حاسب روحك في اشهار تاع جومبو. والله لا من ذاك النهار اللي درنا فيه الاشهار بقى في خاطري. يا هشام دبر راسك، جيب لنا اي حاجة. OK خلوها عليا 5 minutes ويكون ال plat واجد. اسقسي سقسي سقسي انت. واش كاين خو؟ بصح محرز راه يغسل عندك مواعين؟ لا c'est bon، عنده يومين ملي كمل. سما الكوزينة راهي فارغة. لا لا ميسي راهو هنا. اسمع خو. كاميرا واو كاميرا واو. اي عندك بيت خلص خير ما تكمل علينا في الكوزينة. ولد عمي مانيش قادر على شقه. لا ما تخاف، عندي المال كما يقول لك في قطر كاين الحلة. مادام قطر تدمر بونجاح jamais يكمل. شا قلت عليها خاطر الجاية نجيبو سليماني هنا ونهربو ونخلوه. والله هذه فكرة مليحة عشان نتهنوا منه. يا اخي ما طولتش عليكم. لا لا ما طولت علينا. Bon هذا plat spécial ليكم. هشام خويا قلنا غير prix قبل ما تحطه. لا هذا plat ماهوش غالي، وزيد بالزيادة هذا cadeau من عندي. هيا روح والله ما خسارة فيكم. الله يحفظك هشام، والله اخجلتنا بحسن الضيافة. ايه voilà. شو هذا؟ اي اخي ما يقولوا في قطر شنو هذا؟ هذا الرجل تاع محيوس اللي ضيع به البيت، نص ثيابه مع شوية تاع les épices وراك تعرف. عاود عمي راك من نيتك خويا. هشام تراك حاب تقتلنا كما يقولوا في قطر، انت حاب تموتنا. من الصباح وانا نطيب لكم ودوكا ما عجبكمش ال plat، انت مريض في بالي. الله يهديك هشام، كما يقولوا في قطر الله يصلح بالك. راح تاكلوه بالسيف ولا نقطعكم طرف طرف ونخدمكم مشوي. عاود عمي راك من نيتك صاحبي. هيا كولوا دوكا هيا. اي.